بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علي الأجل الواحد الفرد القديم الأول، أنت مليك الناس ربا فاقبل، ثم الصلاة على النبي الأفضل رئيس الاحتفال المبجل وأصدقائي الأجلة وإخواني الأحبة. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أيها الإخوان، إني قد تلوت أمامكم آنفا آية، وتدور خطبتي معكم اليوم حولها إن شاء الله تعالى. هذا مما تقرر عند الناس كلهم أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وهداه النجدين، وجعل لقضاء حياته في هذه الدنيا سبيلين، أحدهما سبيل الشكر والثاني سبيل الكفر. فإن اختار سبيل الشكر كان محمودا عند الله ومغبوطا عند الناس، وإن اتخذ سبيل الكفران فقد يهوي إلى قعر المذلة من قمة المجد العالية ويصبح ذليلا مهينا، كما يقول عز وجل في كتابه المكرم: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا، إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. أيها المستمعون الكرام، تدل هذه الآيات الكريمة على منزلة الشاكرين وعاقبة الكافرين، ولا شك أن الشكر سبيل الأنبياء والصحابة والصالحين، والكفر سبيل الشيطان والفراعنة والطغاة والمتكبرين. ألم تعلموا أن الله قد جعل إبليس معلم الملائكة، ولكن لما أبى أن يسجد لآدم عليه السلام واستكبر أصبح مذموما مدحورا. وكذلك فرعون آتاه الله الملك فادعى الربوبية وقال أنا ربكم الأعلى، حتى مات عدو لله بعيدا عن عرشه، بعيدا عن أصله، بعيدا عن سلطانه، لا طبيب يداويه ولا صديق يواسيه ولا عين تبكيه، ولم يكن ذلك إلا عاقبة الكفر بنعمة الله. هكذا أهلك الله نمرود وقوم سبأ وقوم عاد وثمود، وطمس على آثارهم من وجه الأرض ليكونوا لمن خلفهم آية وعبرة لأولي الألباب، ولكن كثيرا من الناس عن آياته لغافلون. أيها الإخوان، لماذا دمر الله ديار هؤلاء تدميرا؟ ولماذا مزق جمعهم تمزيقا؟ ولماذا شتت شملهم تشتيتا؟ ولماذا أخذهم أخذ عزيز مقتدر؟ أكان هذا ظلما من الله؟ كلا، ما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إن شئتم أن تأخذوا عبرة وقبرة فاقرأوا هذه الآيات: لقد كان لسبأ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العريق وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، ولكن لما قال إنما أوتيته على علم عندي فخسف الله به وبداره الأرض لأنه كان من الكافرين، وإن الكافر لا يفلح أبدا. وهكذا بوأ الله قوم عاد ومكن قوم ثمود في الأرض يتخذون من سهولها قصورا وينحتون من الجبال بيوتا، ولكن لما قال من أشد منا قوة رد عليهم ما قالوا وقال أنا أشد منكم قوة وأكثر جمعا. ماذا فعل بهم رب العالمين إذا كفروا بنعمة الله التي أنعمها عليهم؟ اسمعوا القرآن كيف يحكي هذه القصص بقصها ونصها. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حصوما فترى القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وبالعكس لما شرف الله داود وسليمان عليهما السلام بالعلم والحكمة
النعمة والنبوة قابل هذه النعمة بالشكر والثناء الجميل. قال تعالى: ولقد آتينا داود وسليمان علما وقالوا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وكان رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم يذكر الله تبارك وتعالى في كل ساعة وحين شكرا له حتى لا تذهب أية لحظة من لحظات حياته سدى بدون ذكر الله. ولما سئل لماذا تفعل هذا يا رسول الله قال: أفلا أكون عبدا شكورا. اسمعوا بل استمعوا، قد هدانا الله سبيلين، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، ولكن اعلموا إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. جاء في الحديث قال تعالى: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. اسمحوا لي أيها الإخوان أقول لكم بصراحة ووضاحة وبغير تلعثم: نحن معشر طلبة العلم النبوي هل وجد فينا الشكر أم لا؟ إن الاجتهاد في القراءة شكر وعكسه كفر، ولكن من يجتهد حق الاجتهاد إن مصاحبة الأخيار شكر وضده كفر، ولكن من لا يصاحب الأشرار إن المحافظة على الصلاة والصوم وأوقات المدرسة شكر وتركها كفر، ولكن من الذي يحافظ عليها؟ لئن شكرتم هذه النعم العظيمة الجميلة ليزيدنكم الله فيها ويفيضن عليكم بركات الدنيا وخيرات الآخرة، ولئن كفرتم فلا تضرن الله شيئا. ولقد صدق الله العلي العظيم: إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أكتفي بهذه الكلمات، وفقني الله وإياكم الشكر بنعمه التي لا تعد ولا تحصى، وقليل من عبادي الشكور، وما علينا إلا البلاغ.